السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت نبارطاجي معكم وصفه تاع البوراك poulet، يجي بزاف بنين. تنجموا تقولوا بوراك شاورما، بصح درتها على طريقه تاعي، درت les épices اللي نديرهم انا وجا بزاف بنين. ما تنساوش الشيرات قبل ما نبداو في الوصفة ديروا لي اشتراك و j'aime، هكا تدعموني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. ونروحوا هنايا الوصفة. انا درت مقلة، درت فيها شوية تاع الزيت ودرت حبه بصله قطعتها ودرتها تتقلى. كي تقلات لي شوية، دبلت لي شوية هذيك البصله، هنا poulet تاعي قطعته هكاك des morceaux، شوفوا ماشي كبار بزاف ماشي صغار، نص نص. ومن بعد جيت زدتها على هذيك البصله، زدتها هنايا على البصله وقعدت نقلي فيهم مع بعض. ومن بعد جيت زدت الملح في ال poulet، كنت دايرة déjà شوية ملح في البصل، ومن بعد درت في الدجاج. على بالكم بلي الدجاج كون ما تملحوش غاية يجي مسوس، ما يجيش بنين، يليق يكون ملح مليح. ايا ومن بعد جيت هنا درت les épices. les épices درت شوية تاع السكنجبير، درت شوية تاع فلفله حمراء، وبابريكا وشوية تاع الفلفل الكحل، وبديت نقلي فيهم هكا مليح مليح على نار. toujours ما تزيدوش النار كي تكونوا طيبوا، نار ناقصه باش الماكلة تاعكم تجيكم بنينه. وزدت هنايا سنينه تاع الثوم، الثوم يمد بنه شابه في الدجاج. وزدت هنايا نص مغرف تاع la moutarde، قليتهم كاع غاية، قلوهم غاية غاية غاية. دوك تشوفوا كيفاش يجيكم. شوفوا الى قل ال poulet تاعكم، شوفوا كيفاش يجيكم قلي غاية، والبصله هذيك تكون طلقت غاية، دبلت كيما نقولوا غاية الغاية. هنا زدت شوية تاع la crème fraîche، شوية ماشي بزاف، هنا زدتها غير باش la farce تاعي ما تجيش ناشفة، وخليتها تغلي هكا شوية، ومن بعد طفيت عليها النار. voilà، وهنايا غدرتها في une assiette وخليتها تبرد la farce حتى تبرد مليح باش نعمر البوراك تاعي. voilà، هنايا شوفوا كي بردت ولات حاكمه روحها. وانا هنايا استعملت هذا الفرماج، داير كيما الكامونبير بصح خفيف le goût تاعه ماشي قاطع، يجي شباب زعما في البوراك. تبغوا ديروا fromage en portions هذاك fondu ولا تاع البيدو هذاك ولا ديروا. هي انا je préfère في البوراك، je préfère fromage fondu، ما كاش كيما fromage fondu في البوراك. غير هكاك des fois نبغي نبدل شوية هكا، ندير هكا حاجات واحدة اخرين، بصح زعما le meilleur في البوراك هو fromage fondu. وكل وحده دير شا تبغي، فرماج اللي عندك ديريه. وهنايا انا عمرت بالديوله حبه complète زعما تاع الديول. راكم تشوفوا الطريقة تاع كيفاش راني نرولي فيه. تبغوا تستعملوا نص حبه تاع ديول استعملوا النص، تبغوا ديروهم هكا طوال، تبغوا ديروهم des triangles هكا كيما الصامصه، كل وحده حره في كيسموه في الشكل تاع البوراك تاعها. هي واحد غير يبدل خطره خطره هكا باش ما يبدل هكا الشكل وكاع باش نحسوا روحنا بدلنا شوية صاي. ها ولا انا البوراك toujours نخدمه قبل الصباح بكري، ومن بعد نديره هكا ونغطيه ونخليه حتى كي نبغي كيقرب المغرب نقليه. وهنايا حميت الزيت تاعي، toujours نقول لكم بلي الزيت تاعكم ما يكونش حامي بزاف، يكون نص نص. شوفوا انايا نحطها على هذيك الجهة اللي بلعت بها البوراك، وقلوها على نار متوسطه قليله، ما بين قليله ومتوسطه، ما تنقصوش النار بزاف باش ما يشرب لكمش الزيت ويجيكم طري، وما تزيدولهاش بزاف ينحرق لكم. هكا نص نص يجيكم croustillant ويجيكم couleur هكا ذهبية شابه. انا كاين شوية نحرقوا لي غير على جهة. انا شوفوا كي نقلعهم من الزيت direct نديرهم فيه كسكاس كيما هكا، ومن بعد كي يقطروا مليح نعاود نديرهم في papier absorbant ينشفوا. voilà البوراك تاعي كيفاش جا الشيره تيجي علامة. دوك نحل معاكم هنا وحده تشوفوها كيفاش يجي. دوك تشوفوا يجي مشمخ ما يجيش ناشف، ويجي بنين البنه مع دوك les épices وكاع. شفتوا ما كثرتش بزاف les épices، درت بصح درت غير شوية شوية. شوفوا كيفاش يجي ويجيكم croustillant، يجي علامة. جربوا الشيرات الوصفه، تبدلوا شوية وفرماج عندك كون ديروا fromage fondu يجي خير من هذا. ونتلاقوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي، سلام.